الحاول للإمام السيستاني، الحاول مس مقامك كافر وملعون. قالوا عليه مو عراقي. الحاول مس مقامك تافه وملعون، لأن ضاقت عيونه بعظم شخصيتك. نفس الحاربوا حيدر على الكرار، نفسهم حاربوك وما قافيتك. يا ابو محمد رضا ولبسك رب الكون جلباب الصبر وانطاك عافيتك. مقدس من مقدس نازل ومنسول، ومن جدك على الكرار قدسيتك. عراقي ودم عراقك بيك يا مولاي، ويشك بعد الشك بعراقيتك. خالقهم سكوتك، دوختهم بيك، ولا قلقوك مرة وفكرت بيهم. أنا آسف ملا طولت. قالقهم سكوتك، دوختهم بيك، ولا قلقوك مرة وفكرت بيهم. واقسم من تدق عكاستك بالقاع ما يبقونهم ينزل برجليهم. اقسم من تدق عكاستك بالقاع ما يبطونهم ينزل برجليهم. خلق القاع خلقك، والعطاش رماح يحفرون بقلبها وما يطنطيهم. يا الشايل سماحة جدك الكرار، كتلوا فاطمة وما جاب ساميهم. يا الشايل سماحة جدك الكرار، كتلوا فاطمة وما جاب ساميهم. رغم هيبة مقامك نوصل نحاشيك، واليمك خدم للناس نلقيهم. واصحاب الكراسي نسوا هم الناس، نسوا ببساطك المفروش حاميهم. يا سيدي.